السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم تاني رجعت معكم بواحد الوصفة في نطاق الوصفات الاقتصادية ولا للضياع. جيت لكم بواحد الوصفة ديال الخبز البايت او الباغيت البايت. ما ترميوش، حرام نرميو الخبز البايت. كنت اصلا درت معكم واحد الوصفة قديمة بالخبز البايت، راه كاينه في القناة، وهذه تاني وصفه مختلفة اللي هي تبعوا معايا المراحل وغادي تشوفوا. الا عندكم الباكيت الطويل والباكيت اللي غليظ هكا غادي تقطعوه بشكل مائل، كيجي الشكل ديالو زوين. انا عندي غير هذا الباكيت الصغيور ما جانيش بشكل مائل، جاني غير هكا دائري. غادي نقطعوه بهذه الطريقة هذه، غنحيدوا ليه غير هذا الرويص، ولا عندكم الموس ديال المنشار يكون احسن. كتقطعوه غير بشوية في السمك ديال واحد الصبع هكا باش ما يجيش غليظ بزاف. كاينين افكار بزاف بهذا الخبز.